هذا في السيولوب اللي شفاياتيك ذا سميث بليسيا. هذا أشي بليسيا كنيا. نلا نروفج دو الأربعة ثلاث نهار ذاكيا. إيش مش تدرس إني ذاكيا إيش نقار نروفج دينا لا جورني كامل دينين لا. الجروب كامل نلا دينا وبعد السنة نفقد السنة باش نعوض الخليج تاعي نلقاو. ديني الكوماند ديال السير ديالي ولا حال ديني نعدل الكوماند ديال سيدنا. الكوماند ديال سيدي كيال نفقد بيان سور نروفج ديني كوبريد. عندك اللي صار على الكارني الشيخ سينيور باترون سينيور صار على الكارني نيكو بلي نروح في جدينا وبعد نتجدد باش نشم الخليج تاعي. اسمي نبغى الخليج نشم عارفينا نشاي ننسى نبوي داوين النار نفض سينا الجروب كامل اللي وكلوا بيضار الجروب الله يبارك الدخل قال لنا الاسلاميه الطاهر انا رسول طاهر لين اوعدان نقول معليش انت دوا بيدري نبيد من سينا نشد من سين نبيد عاون نروج كاني تقدر يدري باش نعوض ان نشم البروش ماني باش هذا ماشي نهضر ذاك الشيء مازال نبغى علينا المية يدي وسيون وعسكري يمشي صرافة زقلية يشرى ياكل جواهي دوبية وبضع القاع نكس القرا كفوشيو التكا وثاث ونوثاث وعسكري ديو ذاكيا يتمكن الشرجة يتقارن أفريد الأخبار الشرجة وبعد السنين يزقلية بيدا نزولو وبضع القاع ذا شو مازلتي ثلاث درلو كومونسي اترامبير باش واكنيا الطفا يوتغمر ثاكني ولا تبوكل الصب ذاك اللي دار باش تفاتينا اي بروتيجي باش دير لاطاك نيض رب العالمين يصدم ولا كان يقطع كي تطفى هذيك كان يصوبها لا كان صارصاص هذيك كان يصوبها ولو كان كلام يتفيو طرصاص صغالة سيدي ميسيا سرعة وفقد فشوة في القرار الطفا ذاك بعد ليش لا شي طوح البارود شويه كاين لا خاطر روح غادي يكون معايا تما مو تاع كيلك سكوند وبعد ليش شي طوح البارود بعد شويه كاس بصغير رصاص ليش بعد شي طوح في الليل يعني تساليه هيا ما عليناش وغادي شي طوح نروح الرومبيور ديفيسيلمون زور الكرانينو ذا زور المبضى يوصل نتغمر ثاكيني الفوشي يتسمى غادي غنفوشي النيفير باش وكيلو كمان التي تسجد ويتحالنا فغادينا طاهرة رحم ربي طاهرة وعدات هذا خشيش هذا قد عليه الزعيم يتسوى دارا بعد اشو غاسي وكلي هكا الناس حزنيت حتى دينا جرحينا بلسان لسني رومين الناس حزنيت هي الدنيا ليا فعلوا لي رحم ربي يعود يسر ربي انك نجا كلام موسى يدم القرني كروزي تاع اسم قارتيس الناس اسم قحيتيس يرث ديال فاروليس ارياس ديدن ابا يبويا الحاكم يردس له هذه شميد القرن الوخامة جبنا الجيجا تسالنا نمشاو ذيك الجيجا تسالنا نمشاو ذيك الشميد غادينا خاطر يضرب دين الفق دين يرن وبعد خدمني لي سوان رابيد كاين ساعدي الجروب كان كيشي طوح الاكسجين ياكل الناس يسميو جواني سوفلا وكان لابدي سورينو بعد الجاني لينا الجروب تروح الجانية الجانية ما شاء الله هذا اليوم ان سومان ابري اليوم كي ديوسام سلحانه فيها فاميلي باش عدات خاطر ماني لا طريب دوغول ولا لا بيريود ني عشي لا طريب دوغول لا طريب ديال حقا ديك الجزائر فوقنا العسكر انا راتي صاي وخدمنا لي زامبيس كديك الجزائر عيناني مي ذيك خدمنا لي زامبيس لا طريب دوغول من 60 سيدي وبعد سلحانه فيها ناس منيات يقين باش يوانا ديفا يضرب بلي سياق لي نادي القرن مي ودي شغال ما ديفا مي يروح هاد الفرن هاد هاني شكل العسكر مع المغرب صافي ود فغناها هرا مي ديفو تبو تيفرد يفايد المسكين دينا يسوانية
نتشاد غادي وكلو بيزار كي شاف دي جروب ما نتيك لا شاف دي جروب نا اكلو بيزار يزعي ما الشي بليس نقار يبليس بليزيور فوا مزعي كيلو بيزار نقار سيدي ايا يوغالي سواليا شي الحنفيه حسيت ربي الخير مازال انت قال 4 ديال يسوانيا يخدم لي سوا يرجع الميدير نيتسا اتصايوني يضس فريمون تسوارا يظني وبعد الزكانية وفي ديماني وطرحها شي طوح يكسي لما كي يكسر في اللي تاعكم اللي تيتشومي ديك ترصص النيت ترصص تاقي ضعاته تاقي غادي يكسل يمي تيدي يكس اما كيني ضاق الطريق يسرصف ذي تكسر سيدي طرح عيون راحة إلى مليح صافي تاقي السوق هنا قد تبوي غير الجنة لو كان يتبوي غير الجنة ماشي تهنا إلا خذ تكرار التاريخ السيدية قليل الجنة هذا ولا مالوريزمون يعطيها الصحة سكيل تغزي العمر ودي يتبرع وما دي شوية ثانية وموثق كيكتبون صافي فوالا كوماك سيتي باسي كي صغرا سمي بليسيا